السلام عليكم. ها انت خويا، شوف هذيك راه ماشي ضفيرة، غير ملويه بحال كتلوي هادو هكا، شتيه شي كتبان بحال داك الضفيره اللي شفتي، فهمت؟ انا ما عرفتش واش هضرتي على الضفيره اللي في الوسط ولا في الجناب. المهم دابا انا نوريهم لك بجوج. هادي غدير 4 تعصيبات بحال هكا ياك، وتجي تحط هذا هنا جوج من فوق وتولي دير هكا. هادي بحال كتبرم داك الفتله القديمة ديال ها. ها هي شتيها، هي اللي دايزه في ديك الجناب. ايوا بحال اللي تبرم هادو باش كتبقى واقفة. ومنين تكملها وتبغي تطليها، عقد هنا بيبره ياك، وعقد هنا في الراس بيبره، وطرق عليها بحال هكا، وعاد طليها، وطليها وهي في اليبره، خليها في اليبره باش ما تعذبكش، ما تبغي تلصق، باش ما تبقاش تدور، وخليها هكا، خليها هكاك على ما تيبس، كتلقاها شدت راسها، فاهمنا؟ على ما تيبس كتلقاها شدت راسها، فاهمنا؟ اما الاخرى انا نوريك الاخرى عاوتاني، ساهل ساهل. ها انت دير 6 ديال التعصيبات، 3 هنا و3 هنا، ودير الطرسان ولا مفتل مبروم ولا تعصيبه على حساب الضفيره عندك، باش هي الضفيره باش عندك مضفوره، كل واحد وشنو تيدير. راه هاد الصنعة بحال البصمة، كل واحد والطريقة ديال الخدمة ديالو. ها انت 3 تعصيبات هنا، 3 هنا. ها انت شفتي هذه اللي في الوسط، والاخرى اللي وريتك في الاول هي اللي في الجناب. ها انت تفهمنا؟ وهذا هو. السلام عليكم. قلت لخويا حتى العشية ونصوبها لك، راني نصوبها لخويا، ما كاينش النقاش. الدعاوي الحمد لله ديالكم راهم كيوصلوني، قسما بالله الخوت الى الدعاوي ديالكم كيوصلوا بخير الحمد لله. ولات الخدمة مكفحه عليا، الرزق مكفح عليا، ما كنعرفوش منين كيجي من عند الله سبحانه وتعالى. يعني الحمد لله الحمد لله. قال لك ان راى الله في قلبكم خير ياتيكم خيرا. السلام عليكم، تهلاو ليا في راسكم.